عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 619، ونتوقف فيها مع مالك ابن أنس، متوفى مولود 93 هجرية، متوفى سنة 179 هجرية في العصر العباسي، يعني في أواخر العصر الأموي، ومات في أوائل العصر العباسي. احنا تعرضنا لمالك وحللنا شخصيته من خلال المكتوب عنه. ويعني محمد بن سعد في طبقاته الكبرى تعرض لمالك عشرات المرات، لكن ترجمة مالك جاءت في جزء متمم من الطبقات الكبرى. ومات ابن سعد 230، اعتمد على الطبقات الكبرى معظم من جاء ليؤرخ للصحابة والتابعين. الطبري لم يتعرض لمالك إلا في بعض سطور، لأن طبعا مالك كان أفتى لأهل المدينة بعدم صحة مبايعتهم لأبي جعفر المنصور، وتعرض مالك إلى الضرب بسبب هذا. دي حادثة تاريخية، فهو ده كانت المبرر الوحيد لأن يذكر الطبري. والطبري طبعا تاريخ سياسي، مش تاريخ يعني في تاريخ الأشخاص زي الطبقات الكبرى، فتعرض له في سطور في هذا الموضوع. الترجمة الوافية له جاءت يعني فيما كتبه ابن الجوزي في الموطأ، قصدي في المنتظم، وتعرض للتاريخ بتاعه. لكن عموما هو التاريخ بتاع مالك نوعين، يعني في تاريخ معتدل له، وتاريخ بقى مليء بالمناقب والحاجات دي كلها. ابن الجوزي في تاريخ المنتظم الجزء التاسع صاد 42 وما بعدها كان متوسط، لا هو مبالغ زي الجماعة اللي بالغوا في تقديس مالك بن أنس، ولا هو مختصر زي ابن سعد في الطبقات الكبرى. فاحنا مش هنذكر يعني الترجمة بتاعت او يعني تاريخ حياة مالك من خلال ما كتبه ابن الجوزي في المنتظم. احنا يعني نسألكم تبقوا ترجعوا ليها، لكن هنقول بس ملاحظات سريعة على ما ذكره ابن الجوزي عن مالك بن أنس. تنقسم حياة مالك إلى فترتين: فترة العزة والإيجابية والاختلاط بالناس، والثانية بعد أن تعرض للإهانة والضرب سنة 145، فاعتزل الناس تدريجيا وانقطع عن صلاة الجمعة والجماعة إلى أن مات 179. السمة الرئيسية في شخصية مالك الاعتزاز بالنفس، ويظهر هذا الاعتزاز بصور مختلفة، من ذلك اهتمامه بمظهره ومسكنه. فخلافا لحركة الزهد التي انتشرت في عهده، فكان مالك يلبس الثياب العدنية الجياد، وكان في منزله يجلس على ضجاع ونمارق مطروحة يمنة ويسرى في سائر البيت. وكان يبالغ باعتزازه بعلمي حتى يقول يعني ما أفتيت حتى شهد لي 70 أني أهل لذلك. طبعا المدينة ما كانش فيها 70 واحد يكونوا أساتذة لمالك ويشهدوا، لكن دي مبالغة يعني. وبعدين مالك ما يعني في تاريخه ما طلعش بقى يطلب العلم هنا وهنا وهنا زي الناس اللي جم بعده. إذا هو فين بقى ال70 واحد اللي هم شهدوا له؟ و كان باعتزازه بنفسه يقول لك: كان مالك بن أنس إذا أراد أن يحدث بحديث رسول الله، طبعا كان بيجيب أحاديث من عنده ويقول لك قال رسول الله، يقول لك اغتسل وتبخر وتطيب، يعني عامل طقوس عشان خاطر يقول حديث هو كذاب فيه. يغتسل ويحلق دقنه طبعا مش عارف بنهزر يعني. وتبخر يعني، وتطيب، عمل كولونيا. فإذا رفع أحدهم صوته عنده قال: اغضض من صوتك، فإن الله عز وجل يقول: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. يعني بسلامته بيعتبر كلامه هو بقى صوت النبي، وبيعتبر نفسه ممثل للنبي. يا حلاوة. و آه كان بيعتبر نفسه بيتكلم عن ربنا، يقول لك: سمعت الله يقول، واقرأ آية قرآنية.
سمعت الله. طب انت سمعت الله ازاي يا اخي مالك؟ ما حدش كان بيسأله. ده مالك يعني شخصية غريبة جدا. وهنشوف بقى في الموطأ أنه كان كذابا، وكذابا شديد الكذب. ولكن هنا حاجة هنذكرها في قول ابن الجوزي عنه، يقول: حمل بمالك 3 سنين. يعني المفهوم ان هو ولد بعد موت أبيه ب3 سنوات، يعني معناها ان بسلامته ظل في رحم أمه 3 سنوات. طبعا هذا كلام هجس، واحنا مش عايزين بقى نتهم مالك بأنه كان ابن زنا، لكن احنا عايزين نشوف ايه الموضوع ده. يعني ازاي ان ست ام مالك تلد مالك بعد لما مات جوزها ب3 سنين؟ ده هم اللي بيقولوه، واحنا عملنا مقالة على هذا، وطبعا قلنا الكلام ده كله كلام فارغ، ونفينا هذا على حسب ما الله اعلم في مقال لنا بعنوان يعني الفقه السني وتشريع الزنا. المهم ان ده مالك، ده الشخصية التي تعتبر الرائد في التواتر الشيطاني في الصلاة وفي غيرها. وكتابه كتاب الموطأ أفظع الكتب، وصار من جاء بعد مالك ومن كتب بعد الموطأ في نفس السيرة القذرة في تشويه الإسلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم الحصة القرآنية في قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.